من الأشياء المحددة في الصورة دي، الاختبار ده بيحدد الصفات الشخصية اللي بتشكل وجهة نظرك. الاختبار ده مناسب للرجال وللنساء. أهلا بيكوا، أنا مي، والنهاردة هنعمل اختبار جديد عن طريق الصورة علشان خاطر تبقى أفضل نسخة من نفسك. فمهم قوي إنك أنت تفهم اللي أنت عليه في اللحظة دي، بما فيهم بقى الخير والشر والحاجة الوحشة والحاجة الحلوة وكل حاجة بينهم. من أهم الأمور اللي لازم نفهمها كلنا عن نفسنا إن إحنا بنشوف العالم إزاي، ومجرد إنك أنت تفهم النظريات للصفات الشخصية المحددة لشخصيتك ممكن تعرف إيه اللي بتدور عنه وإزاي تفضل في المسار اللي هو موجود ليك أنت. الأبحاث دايما بتقول إن الشخصية دايما بتتغير. لو عرفت 2 أو أكتر من الأشياء المحددة في الصورة دي فممكن يكون عندك جوانب مختلفة لشخصيتك. وعلى فكرة أنا دايما بتسأل السؤال ده لو شفت أكتر من حاجتين في الصورة دي، لأن وفقا لدراسات التوأم ممكن للجينات إن هي ساعات تحرك الخبرة وتشكل الشخصية بناء على الطريقة اللي رباك بيها باباك ومامتك. لكن مفتاح اكتشاف نظرية الشخصية دي هي إنك تبص للصورة دي كويس جدا جدا وما تفكرش أبدا كتير وتقولي أول حاجة عينك جت عليها في الصورة دي هي إيه، ويلا بينا نشوف التحليل. أول حاجة لو شفت الراجل العجوز اللي قاعد على السرير فمن المحتمل إنك أنت ممكن تكون من الشخص اللي دايما بيميل إن هو يبقى قلقان، مش بتعرف تساعد نفسك والحياة صعبة، وبغض النظر أنت قد إيه شخص مجتهد فبتلاقي دايما لازم يحصل أي خطأ. فمش من الغريب أبدا إنك أنت هتلاقي نفسك بتقضي معظم أيامك بتحاول إنك أنت تبذل أقصى ما عندك علشان خاطر بس متعملش أي خطأ، أو بس تمنع الحوادث اللي هي محتمل بس إن هي محتمل كده إن هي تحصل. المخاوف جزء من تجربة البالغين الطبيعيين، ولو ما كنتش قلقان ابدا بشأن شيء ما فازاي ممكن تكون او تصدق انك انت مهتم باي شيء تاني؟ بس افتكر ان انت في الوقت اللي انت قاعد فيه طول الليل كده قاعد بتفكر وشاغل دماغك جامد جدا، في نفس الوقت دوت السما فوق كده مليانه نجوم زي بالظبط اللي موجوده جنب راجل الراس اللي قاعد. ممكن تكون عندك شويه مجالات في حياتك بتوجهك داخليا او خارجيا اكتر من غيرها. حاول انك انت تحرر نفسك بانك انت تفتكر تمارين التنفس وتقبل ان في شويه حاجات خارجية خارجة عن سيطرتك تماما. أما بقى لو شفت رقم 2 الفارسين، أنت من الشخص اللي بيعتمد جدا على دعم وحب أصحابه وأصدقائه، وده معناه إنك أنت بتتمتع بذكاء عاطفي عالي جدا. في الوقت اللي بيفكر فيه الناس على إن هم مثلا إزاي يخسوا أو إزاي يترقى في الشغل بتاعه، فأنت بتحس بالثقة جدا إن العالم بتاعك هيبقى تقريبا مستقر طالما أنت عندك حب ودعم الأشخاص اللي أنت بتحبهم وبيحبوك، ودي أكتر حاجة مهمة جدا في حياتك. أصلا وجود الدعم من صحابك ليه معنى كبير قوي، مش بيتقدر بتمن بالنسبة لك طبعا، ومع ده مش هيرضى اي حد من صحابك ان هو يعرف ان حياتك في نمط انتظار لمجرد بس انك انت بتقضي وقت معاهم. حاول شوية انك انت تبص خارج دايرتك الاجتماعية، في عالم بره مليان بالاصدقاء اللي مستنية بس انك انت توافق تكون الصديق ليهم. رقم 3 لو شفت الزوجين الراقصين، عندك نظرة عالمية رومانسية بطبيعتها، بس صحابك مش بيوصفوك ابدا انك انت رومانسي، بس الحقيقة ان هو مهم جدا بالنسبة لك انك انت تلاقي الحب الحقيقي حتى لو انت مش بتبين المعلومة دي عنك ابدا. بس في النهاية انت مش عاوز يقولوا عنك انك انت مبتذل جدا. يمكن آن الاوان انك انت تقبل ان انت حقيقة نفسك، انك انت نفسك في الحب الرومانسي، وتعمل كل ما في ايدك علشان خاطر تخلي قلبك مفتوح ويجي لك الحب الحقيقي. الوقوع في الحب مش معناه انك انت تروح مليون موعد غرامي او تلاقي شكل الحذاء المناسب المثالي لجذب انتباهك. هو بس متعلق بقبول حقيقة ان الحب مش شيء بس بترغب في منحه، ده هو شيء بتستحقه جدا وبتحصل عليه في المقابل. رقم 4 لو شفت المرأة اللي بتنظف، ما تقلقش، ده مش معناه انك انت مكتوب عليك في حياتك انك انت تقضي تلم كده الفوضى بتاعت الآخرين. ده معناه ببساطة جدا انك انت قادر انك انت تحل اي مشكلة، وعلى فكرة دي حاجة طبيعية جدا عنك، وبتتعامل مع العالم بعيون وأذن ودراعات كلها مفتوحة، مستعد انك انت تقدم الدعم لأي شخص هو عاوز حل مشكلته ولأي مشكلة. ودي طبعا موهبة عظيمة جدا عنك، وحقيقة كمان انك انت عايز تشارك موهبتك دي حاجة اكتر جمال جدا. ومع ده لما بتقضي وقت كبير جدا انك انت
تحاول تحل مشاكل الآخرين، فأنت بتخاطر إنك أنت لما ترجع البيت تاني هتلاقي كتير قوي من الخيوط متشابكة مع بعض بشكل إنك أنت مش عارف تصلحها. ركز شوية إنك أنت توجه عناية واهتمام لنفسك من حبة كده اللي بتقدمه للعالم، ولما تعمل ده هيكون عندك كتير قوي من الطاقة والسلام والسعادة أكتر من أي وقت تاني. رقم 5، الستائر المطرزة بالجماجم. ده على فكرة مش معناه حاجة شؤم خالص جدا، ولا إنك هتتعرض لخسارة جامدة أو أي حاجة ليها علاقة بالموت. معنى إنك أنت شفت الجماجم ده معناه إنك أنت شخص بتقبل التغيرات الجذرية وبترحب بيها جدا. بالنسبة لناس تانية إن هو يبتدي من الأول وجديد دي حاجة صعبة جدا ومتعبة أكيد، بس ده مش بالنسبة لك أنت من النوع اللي دايما بيدور على فرص جديدة، يحاول إن هو يبتدي منها، بس خد بالك لازم تبقى حذر شوية. لما تقابل الجديد من فضلك ما تنساش إن في حاجات عنك، حاجات كتير مثالية، زي مثلا إنك فعلا مش محتاج تغير أي حاجة عن نفسك. بس لو قررت ده فلازم تكون متأكد جدا إنك مش بتعمل ده علشان خاطر أي حد، أنت بتعمله بس علشان نفسك. رقم 6، الرجل اللي عنده شنف في المنتصف. أنت من النوع اللي بيركز على التفكير في الصورة الكبيرة، ملوش دعوة بالتفاصيل الصغيرة، ودي على فكرة مهارة رائعة جدا. كل شخص قادر على التفكير بتلك المصطلحات الفوقية الضرورية علشان يوصل لأفكار مهمة وليها نطاق واسع وإبداعي، مش بتفيد حياتهم بس، دي كمان بتفيد حياة ومشاريع وأسر ناس تانية كتير. والجانب السلبي للموضوع ده إنك ممكن تكون عرضة إنك أنت تنسى تفاصيل كده صغيرة، وده في الغالب لأنك أنت بتتخلى عن الأمر ودايما بتفشل إنك أنت تبقى متابع. أنت كمان بتعرف تفكر بشكل إيجابي وسلبي. خليك كده ملتزم بطموحك الكبيرة، وتأكد إنك أنت ما سبتش أي تفاصيل صغيرة تمنعك إنك أنت تحقق أفكارك الجميلة الكبيرة. واطمح للنجوم شوية، وبحبة تخطيط ممكن كده أي حاجة تتحقق. رقم 7، لو شفت الراجل اللي عنده ياقة مكشكشة، اللي لابس طوق على طراز شكسبير وقاعد فوق راس الراجل اللي حجمه كبير، أنت عندك نظرة فريدة تماما للحياة. في الوقت اللي غيرك بيركز على هدفه أو بيعيد تنظيم أموره، أنت بتفضل قوي إنك أنت تروح تدور على تجارب غريبة في الحياة اللي معظم الناس أصلا ما خطرش على بالها ولا حاولت إن هي تستكشفها ولا حتى يعرفوا إن هي موجودة. رائع جدا إنك أنت يكون عندك النوع ده من المنظور والاستعداد إنك أنت تجرب حاجات جديدة محدش أصلا عارفها. بس افتكر إنك أنت تحقق من حماسك للأشياء الغريبة. في فرق إنك أنت عاوز تفهم التجارب والأشخاص، وبين إنك أنت تكون شخص مثير للاهتمام وصديق جيد فعلا. ما تنسوش تكتبولي في الكومنتات أول حاجة شفتوها هي إيه.